هذا كابوس بالعماره، العمارة دخلت اندار يا بعد عمري. شوفوا يا قلبي هنا يتصل علي كابوس، الكابوس مغلق مدري حضر. شوفوا هنا يا عمري هذا كابوس العمارة ميسان مركز المدينة، هذا الموقع وهذا حسابه. شوفوا يا عمري حسيون ال زبي مدري حسيون ال طعمه. شوفوا يا قلبي شرد. تفضل كابوس. طبعا غالبا جسم هذا جسم العمارة، جسم العمارة. يا قلبي هسه انا وين حصلني؟ هذا شوفوا يا عمري هذا كابوس بالجسر مال العمارة، هو بالعمارة حاليا كابوس وطالبه واقع وما ما يجي، وهذا طفر يا قلبي. هذا جسم العمارة باعه يخاف يطلع عليه. طلعت على الجسر وجيت على الجسر. وهذا الموقع يا عمري، وكابوس دز رقمه وهذا يتصل عليه كابوس مغلق ما ادري حضر الكابوس. شوفوا يا عمري نايم keyboard هنا ويزور على العالم. يلا حجي شيله ويبلع بنعالك، زين وخليه يخابر على قده. شيله تبلع لعيون كابوس امك هنيك فرخ العمارة.